السلام عليكم. في قصة حصلت في سنة 2016، لكن من القصص اللي صراحة تعور القلب. أنا مجبور أقولها لكم والله للعبرة والعظة. فتاة لبنانية اتصلت على العمليات وبلغتهم أن أمها توفت. قالت أم كبيرة بالعمر، عمرها 60 سنة، وتوفت لأنها شوية كبيرة وكذا. الله يرحمها. دزوا لها دوريات ودزوا لها كذلك الأدلة الجنائية وفحصوها، ولا فعلا فارقت الحياة الله يرحمها، ورفعوا جثتها للطب الشرعي علشان تحديد أسباب الوفاة. والعملية هذه عملية روتينية في جميع حالات الوفاة، علشان يتأكدون أن ما في أي شبهة جنائية في الموضوع حتى لو كانت طبيعية. مالكم بالطويلة، المحضر أن وفاة حالة طبيعية، لكن الصدمة اللي حصلت لرجال الأمن، رجال مخفر كيفان، يوم بلغوهم الطب الشرعي أنه يبقى هالجثة هذه اللي احنا رفعناها وفحصناها وفاة طبيعية، مبين عليها آثار اعتداء بالضرب. من اللي اعتدى عليها العجيز هذه الحجية؟ على طول استدعوا اللبنانية هذه. يبا انتي لما بلغتينا مو قلتي ان امك توفت وفاة طبيعية؟ قالت اي نعم. زين شنو اسباب الكدمات اللي عليها وكذا؟ قالت لا ما عليها كدمات. قال لا فعلا عليها كدمات. قالت ايه الظاهر هي طاحت من السرير وكذا. قالوا لها يا بنت الحلال ترى هذا طب الشرعي مو بقالة، هذا يعرف اذا الكدمات اللي على الشخص هذه مفتعلة ولا غير مفتعلة، نتيجة سقوط ولا نتيجة اعتداء بالضرب، آلة حادة، يبين كل شيء. العجوز تعرضت للاعتداء بالضرب، في أحد عايش معك في البيت؟ قالت لا بس أنا وأمي بعد ما توفى أبوي، ومن بعد وعندنا خدامة. الخدامة هذه الظاهر تجيهم نصف الدوام يعني وتمشي. استدعوا الخدامة. ماما تكلمي هذه تعرفين؟ قالت إيه. في أحد طاقها اعتدى عليه بالضرب؟ قالت هذه بنتها ترى دائما يعني تغلط على أمها ويعني تدزها وتزفها وتغلط عليها، يعني لأن البنت هذه عصبية وماما كلها تخاف منها. قالوا له بس تمام. نادوها تعالي. شو يا أمورة؟ شو كنتي بتضربي أمك يعني؟ قالت لا والله أبد، أنا بحبها أموت فيها، كيف أنا بدي أعمل هيك؟ قالوا تكلمي. قالت لا مش صحيح. بعد عدة محاولات فيها بطت الجربة. تكلمي. قالت أنا بحب أمي كتير، بليز ما فيكم يعني تاخدوا عني يعني فكرة. قال زين أوكي كملي. أنا كنت بموت ببيي، وبيي توفى الله يرحمه قبل شي 2 سنين، وبعد ما توفى أنا صرت فيني حالة نفسية، فكنت بعيش مع أمي وأنا متضايقة كله بفكر ببيي. قالت زين تمام اخلص علينا. قالت العيد الماضي أنا طلبت من أمي نروح نزور قبر بيي في مقبرة صليبيخات في أول يوم العيد، لكن أمي تقول إنها تعبانة وما تبي تروح، ورفضت إني أروح. لذلك أنا عصبت ومديت إيدي عليها. يا جماعة هذا في بداية الاعترافات. يوم عرفوا إنها هي اللي مادة إيدها وطاقة أمها العجيز، مع أن عمرها 60 ما هو كبير يعني. الله يخلي لكم أمهاتكم ويحفظكم يا رب وتكونوا مبارين فيهم. لكن هذه الحقيرة الطق بأمها، قعدت الطق فيها 10
دقائق متواصلة. طبعا هذا باعترافها الثاني انها اعتدت عليها بالضرب لين طاحت هالمرة هذه العجيز، وقامت المسكينة تزحف من الغرفة الى برا، تبي تنحاش تطلع من باب الشارع. تبون الصدمة اللي اكبر من كذي؟ المعلومات اللي وصلتني عن هالقضية، يسولف لي واحد من اهل الشارع هذا الفريج، يقول هذه اللبنانية كانت تعذب امها لمدة طويلة وتقفل عليها الباب. يقول حتى بالشارع لو تسأل اي واحد عن القصة هذه يقول لك ان هذه العجوز اللبنانية مسكينة كانت تطلع من الشباك وتنادي الناس اللي بالشارع، تقول لهم الله يخليكم افتحوا الباب، بنتي مسكرة علي قافلة علي الباب. الناس مساكين بعد ما يدرون شو القصة، على بالهم ان هذه مرة مخرفة وان بنتها قافلة عليها عشان ما تطلع برا وتضيع. الكل كان عارف ان هذه يعني كانت ضارة امها وعاقة في امها، حسبي الله عليها، الى ان جاء يوم اعتدائها عليها بالضرب والى ان فاضت روحها الله يرحمها. اعادوا القضية من جديد وتم تقييد قضية اعتداء بالضرب أفضى إلى موت، وتم إحالة اللبنانية إلى السجن المركزي، ولا زالت تداول قضيتها في المحاكم. أنا سمعت إن في أول درجة حكم عليها بالمؤبد، بعدين تم الاستئناف. يعني أنا ما تابعت شنو حصل لكن أكيد تبي تأخذ لها مو أقل من 25 سنة إلى 20 سنة. يعني لا حول ولا قوة إلا بالله. هذه نهاية سالفتنا، وفمان الله، مع السلامة.